اني هم راح اصور حتى احصل فلوس. انا هم اشارك بالمسابقة واصور هم على مود احصل فلوس واشتري بيهن اكل. يلا انا راح اصور حتى افوز بالمسابقة. اي ضلعي، صورني اني هم. لا شعيطة، ما يصير، روح روح، ما يصير. هاي شلون شغلة؟ خلي اصور هنا احسن. هم زين شعيطة راح حتى اصور براحتي. سلام عليكم عزيزي. شعيطة بالمشاكل، ليش هيجي تسوي؟ ما راح تخليني افوز بالمسابقة. هذا دمرني، ما يخليني اصور. راح اعوف الجهاز هنا، عود بعدين اجي اصور. شو تقولين؟ ها؟ ايه احسن نروح وبعدين نجي. ايه، هاي الفرصة الزينة، خلي اخذ الجهاز واصور على مود انشر وافوز بالمسابقة. ها؟ شعيط، اقعد هنا وممنوع تتحرك، افتهمت؟ اي افتهم هسه، لان اذا سوى شيء النوب راح اطرده وما اخليه يرجع بعد. افتهمت شعيط؟ افتهمت؟ اي افتهمت، thank you، thank you صديقي وعزيزي. جوية، شلونك؟ شخبارك؟ هلا بالوردة، هلا، شو ماكو؟ انا ما اريد اتعارك، انطيني الموبايل واروح. جوية، انطيني الموبايل، راح يوقع. جوية، لا لا. انا وين؟ هذا شنو؟ منو؟ هلو عيني، شلونك؟ ممكن تنطيني شوية اكل لان اني جوعان؟ ممكن؟ ايه، ممكن انطيك شوية اكل لان انت جوعان. هذا شلون يحكي؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. جوية، الموبايل انكسر، راحت المسابقة وراح الفوز. بالعافية. تعال، ما اسمح لك انت تقتل صديقتي لان هي انطتني اكل. وهسه اقتلك. من رخصتك، اريد اخذ سيلفي قبل لا اغادر الحياة، وهسه اخذ راحتك صديقي وعزيزي. اقول لك، هذا صاحب البيت راح، خلينا نستغل الفرصة ونروح ناكل. يلا امشي. ايه تعالوا، هلا بيكم. سويت نفسي نايم، خطية ما يدرون. ها يلا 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 يلا، تعالوا، تردون اكل مو؟ هذا الاكل، 1 2 3. هاي شنو جوية؟ اركض بسرعة ولا تحكين كل شيء. هلا بالعزاز، هلا. وين راحوا؟ خلي اسوي خطة شعيط المشهورة. ولك بسرعة. اويلي دخلت انا وين؟ انتو وين؟ ايه خلينا نروح نختل هناك. يلا امشي بسرعة. هاي وين راحوا؟ اين اختفوا؟ شنو السالفة؟ العزاز حبايب قلبي، وين انتو؟ هذا مصباح الجني، بس انا كل شي ما اعرف. خلينا نشوف. ايه. شبيك لبيك، شلش بين ايديك. جوية، هذا قبل فترة هم ساعدنا. بس اني ما اتذكركم. ها هاي جوية وصديقة جوية، هلا بيكم، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. هاي شنو؟ العزاز وين انتو؟ ممكن اقتلكم شوية؟ ها؟ هذا شعيط يريد يقتلكم. الصراحة انا هواي اكره الشعيط وما احبه، لان هواي يحب يأذيكم، ولو انا تعبان هسه بس ما يخالف، راح اساعدكم. يلا ساعدنا. انتظروني دقيقة واحدة. هلا بضلعي، شلش ابو الشبيك ولبيك، ممنون منك، انت هواي زين. هاي شنو؟ صار آسيا. يا زين يا آسيا يا كورك، اشرب حبيبي. لا حبيبي. اشعاط اوقف، اقول لك اوقف، اوقف اشعاط اوقف. عافية. شبيك ولبيك، وشلش راح يشبعني كتيل. شعاط انا احبك، يلا اصعد السيارة وشوية افتار، شوف شكو ماكو، اتونس شوية. يلا عزيزي، يلا حركاتك، عافية عافية. وهسه عزيزي اضرب هليل، يلا. يما وحش. يا وحش هاي ليش؟ انتو تستاهلون المساعدة، واني هسه راح اروح. اتمنى لكم ايام سعيدة. شلش ابو الشبيك لبيك، ساعدني شلش. خل اشوف منو دق الباب. هاي شنو؟ جايبين لنا هدية. جايبين لكم هدية؟ خل اشوف شنو الهدية. هاي شنو هاي؟ هاي وين راح تخلوها؟ وراح تعيش يمنا؟ ايه لعد وين تعيش؟ اقول لك شعيط، دير بالك عليها ولا تسوي وكاحة، احنا هسه نجي. خوش عافية بشعيط، عافية، لا تسوي وكاحة، دير بالك عليها. هاي شبيك؟ ترى افتهمت. يلا bye. لا هلا ولا مرحبا. خل انام شوية احسن شيء. يابا يابا، هاي شنو؟ هاي شبيها تباوع علي؟ صدق كذب؟ ترى ضجت اني، ضجت اني، ضجت. وليك تعالي تعالي، روحي بابا، لا تباوعين علي. راح اروح. لا يا معودة، وين رحتي؟ تعالي تعالي فدوة تعالي، راح يقتلوني، راح يطردوني، ما يعطوني اكل بعد يا ابويا. انا هواي جوعانة، لازم اكل. ايه لقيت خطة، راح اسوي جوية مثلها. شلون يقولون شعيط ما يفتهم؟ هلا بيك، تعالي جوية تعالي. شعيط وين تاخذني؟ اخذك للمحل اشتري لك. ولك طلعني بسرعة، طلعني طلعني. عيني جوية اسكتي فدوة اسكتي، راح تصيرين مثل هاي. لا. جوية تردين كيكة؟ يلا خذي جوية الحبابة، عافية، يلا خذي كيكة بعد، يلا بعد النوب هم تردين تدللين، اجيب لك كرتونة بس تصيرين مثل هاي فدوة جوية. يلا تدلل، راح اشبع كيك. okay جوية. okay. واخيرا هذول راح يشوفوها. ولك جوية نامي نامي حتى ما يعرفوك، نامي. ولك ما نعسانة، اقول لك هاي مو نفسها اللي كانت هنا، اصلا ما تاكل كيك. شلون مو نفسها؟ انا مو كنت هنا، وبعدين شنو يعني اذا اكلت كيك؟ قابل ما يصير. هذا شبيه يريدني انام واني مو نعسانة، خلاكل. اويلي هاي شنو؟ ايه هاي نفسها، انا عبالي غيرها، يمكن اني دايخة. اي انت شوية دايخة. هذا دوخني شوية، خل امشي، الرياضة مفيدة. شوفيها شلون تمشي، عافية عافية. هاي شبيك حسدتها؟ لا عيني انا ما احسد، بس احنا دوخناها، يلا نروح. اي روحوا مو دوختوني. عافية جوية عافية، نامي بالعافية. ولك هاي شنو؟ شنو هذا؟ ايش بيك شكو؟ ولك هذول منو؟ منين جوي؟ انه بيردون اكل، انطيهم كيكه شويه خطيه، انطيهم جويه عافيه، وزعي لهم. هاي شنو اختنقوا؟ هاي شنو؟ يردون بعد، انطيهم جويه، انطيهم بالعافيه، خلي ياكلون، خلي ياكلون. هواي عندك كيك، اخذوا عين، اخذوا اكلوا، عافيه جويه عافيه عافيه.